السلام عليكم، اهلا ومرحبا بيكم في موضوع جديد مهم بنجاوب فيه على سؤال مهم جدا بتسأله لنا تقريبا سؤال يومي. لو عايز تخس لو عايز تخس عالج الشخير. اكيد مين فينا مش عايز يخس؟ مين فينا مش عايز يبقى سمارت ويعني سمارت كده ورفيع وزي احمد مظهر في افلامه كلها حاجه كده شيك جدا. مين من الولاد ومين من البنات اللي لسه عايزين يبدأوا حياتهم ويتجوزوا ما يبقوش دايما في حالة صحية وحالة بدنية جميلة جدا؟ مين فينا مش عايز ينام بدون شخير؟ مين فينا مش عايز تبقى حياته كلها حياة هادئة؟ طيب، هو السؤال: لو عيان سمين وزنه زيادة وبيشخر، نعالج ايه الاول؟ يا ترى نعالج الشخير ولا نعالج الوزن؟ وهل الشخير بيؤدي لزيادة الوزن ولا الوزن بيؤدي الى الشخير؟ اسئلة الحقيقة مهمة جدا بتجيلنا وبتدور في ذهن الناس كلها، وخاصة المتجوزين وخاصة البنات والولاد اللي عايزين يتجوزوا. طيب، لو واحد بيشخر ووزنه زيادة، نعالج الشخير الاول بعملية ولا نروح لدكتور تخسيس ويعمل لنا عملية تكميم؟ الإجابة طبعا نعالج الشخير. طبعا هتقولوا لي يا دكتور هشام، ما انت بقى متخصص في جراحات الشخير، وطبعا هتنحاز لموضوع الشخير وتقول ان احنا نعالج الشخير قبل ما ننزل وزننا. طب ايه رأيكم نركن الطب على جنب ونتكلم كده زي ما بيقولوا كلام بالمنطق، كلام لوجيك؟ طيب، هو السؤال الأولاني: لو واحد عنده شخير وزنه زيادة، الشخير بسبب ايه؟ الشخير بيبقى زي ما احنا قلنا دايما ان 90% من اسباب الشخير هي سد في مجرى التنفس، سواء كان في الانف والحلق والحنجره والمنطقه دي. وده مش هنسرد الكلام ده تاني. يعني لو انت بقى عايز تنزل وزنك، هو السؤال: لو انت عايز تنزل وزنك ونزل وزنك، هل نزول الوزن هيعالج السده اللي موجوده في مجرى التنفس؟ ده سؤال مهم، والاجابه منطقيا طبعا لا. تمام؟ طيب، وهيفضل العيان بعد ما نزل وزنه يفضل يشخر ليه؟ عشان لسه السبب بتاع السدة اللي بتعمل الشخير موجود. طب، سؤال مهم وبتزنقوني في الكلام الحقيقة وفي الأسئلة: طب ليه يا دكتور هشام بعد عملية الشخير أو وانت بتكشف علينا وبتحدد عملية الشخير بتلزمنا وتقول لنا خدوا بالكم ان بعد عملية الشخير لازم تخس؟ ده سؤال حلو حقيقة. طبعا انا بقول كده طبعا وفي الحقيقة ليه؟ لان انا بحب دايما ان نتائج عملياتي بوصل بيها لل100%. بمعنى ان لو عيان سمين زيادة في الوزن وفي نفس الوقت عنده مشكلة شخير وسدة، عملية الشخير بتحسنه 80%، وبيتبقى 10 ل 20% هم اللي بيبقوا سبب الشخير بسبب زيادة الوزن. طب ما تفهمنا الحتة دي يا دكتور هشام شوية قوي. لو احنا قلنا ان مجرى التنفس مسدود وعالجناه خلاص واتفتح، طيب الوزن بيعمل ايه في مجرى التنفس؟ لو احنا قلنا ان مجرى التنفس العادي للشخص الطبيعي عبارة عن الحلقة دي او المجرى بالوسع ده، تمام؟ طب الشخير زيادة الوزن، لو الوزن زاد في الوسع ده بيضيقه قد ايه؟ بيضيقه يبقى قد كده اهو فقط. الجزء اللي قل بسبب زيادة الوزن هو ده ال10 ل 20% اللي العيان لو خسهم هيتحسن فيهم. طيب، عشان كده احنا بنقول ان عملية الشخير لازم تتعمل قبل انزال الوزن. ليه بقى؟ ده سؤال مهم بقى. ندخل بقى نتكلم بقى كلام طبي شوية. احنا قعدنا نتكلم كلام بالمنطق كتير، لكن تعالوا نشوف الطب بيقول ايه. الطب بيقول ان الشخير ده عبارة عن فيشس سيركل، يعني دايرة مغلقة. يعني ايه؟ يعني العيان اللي بيشخر او بيبقى عنده سدة في مجرى التنفس بيبتدي يحصل شخير، بيبتدي يحصل ترهل في سقف الحلق واللهاه، بيبتدي يحصل شخير، يبتدي يحصل سدة، يبتدي يحصل ترهل في سقف الحلق واللهاه. يعني هي دايرة ما بتنتهيش إلا لما تتقطع بالعلاج
ان احنا لازم نشيل السد دي اول حاجه. الحاجه التانيه ان عمليه الشخير بتحسن مجرى التنفس والهواء بيخش. يبقى ده معناه ان الهواء لما يخش، لو انا عايز اخس بعد ما لما الهواء يخش، سهل جدا ان اقول لعيان بعد ما عمل عمليه الشخير يا ريت تبتدي تمشي لك كيلو في اليوم، يا ريت تبتدي تجري شويه. هيبقى سهل جدا بالنسبه له بعد ما مجرى التنفس بتاعه اتفتح ان هو يجري شويه، يتحرك شويه، يمشي شويه بدون ما يحس بارهاق وخنقه. واسالوا اي حد عمل عمليه الشخير شكل صحته ودخول النفس والمشي وطلوع السلم والجري شكله عمل ازاي مع انه وزنه زياده. طيب عمليه الشخير برضو بتحسن من نفسيه الانسان، وده ثبت علميا ان الاسترس بتاع الشخير بيؤدي لحاله نفسيه سيئه جدا. يبقى العيان اللي احنا بنعمل له عمليه الشخير وحالته النفسيه بتتحسن، حالته النفسيه بتساعده جدا بعد كده ان هو يبتدي ينزل في وزنه. عمليه الشخير بتحسن قلنا 80% من سدة النفس، 80% من انقطاع النفس بتحسن. ده ايه ده في العيان اللي وزنه زايد. والباقي لما عيان يتحسن 80% يبقى عنده استعداد ان هو ال 20% الباقيين سهل جدا ان هو يعمله. الابحاث بتقول ايه بقى؟ دي بقى ابحاث مهمه جدا وركزوا معايا في النقطتين دول. الابحاث بتقول ان في هرمونات اسمها الليبتين والجريلين. الهرمونين دول مسؤولين عن الجوع والشبع. الهرمونين دول اللي بيتحكموا في الجوع والشبع بتوع الشخص الطبيعي. الشخص اللي عنده شخير وتوقف نفس الهرمونات دي بتتلخبط. يعني ايه بتتلخبط؟ يعني هرمون الجوع بيزيد يخلي العيان يبقى جعان اكتر، وهرمون الشبع بيقل. عشان كده دايما عيانين الشخير اللي هو بيفضل طول الليل صاحي، طول الليل قلقان، طول الليل عنده توقف نفس ومش مظبوط، يصحى بالليل مش لاقي حاجه يعملها، يروح داخل على التلاجة يخلص الاكل اللي في التلاجة، ينام له ساعه ولا ساعتين، يقوم تاني مخنوق ويقوم على البلكونه مش لاقي حاجه يعملها، يدخل على ما هو عايز يضيع وقت الليل، عايز يضيع الوقت طول النهار. عشان كده عيان الشخير دايما بتلاقوه عنده نسبه نهم للاكل كتير جدا. انا ما انساش عيان جالي الحقيقه وعرضته في التلفزيون، قال لي وقال ان انا كانت من جانب مشكله الشخير والخنقه كان عندي مشكله اقتصاديه وعامل مشكله لمراتي في البيت جامده جدا. قلت له ايه؟ قال لي المشكله عندي ان انا كنت كل يوم اقوم بالليل اخلص كل الاكل اللي في التلاجة. ويا دكتور هشام انا مش هقول لك ما كنتش باكل جبنه ولا باكل حلاوه ولا باكل بيض، ده انا كنت بصحى بالليل اكل لي نص بطايه، اكل لي فرخه، لدرجه ان مراتي بقت تصحى الصبح بقت تخبي الاكل مني. وبعدين بيقول لي الحقيقه، وبيقول لي انا مقتدر وبقدر اصرف وبقدر اجيب اكل الحقيقه، لكن كنت اعمل لهم مشكله في البيت كنت بخلص لهم الاكل. لان عيان الشخير زي ما انا قلت بيسلي نفسه طول الليل بالاكل. فلما بنعمل له العمليه الهرمونات دي بتتظبط ويبتدي كل حاجه ترجع زي ما كان. وكتير جدا من العيانين بعد العمليه يقول لي انا بقيتش اكل زي الاول ونفسي اتسدت او رجعت اكل الاكل الطبيعي. انا عايز اقول ايه؟ انا عايز اقول ان عمليه الشخير ما هياش عمليه رفاهيه بنوقف فيها صوت مزعج. ده عمليه الشخير الهدف منها ما وراء الشخير من زياده الوزن ومشاكل نفسيه وعصبيه وجنسيه واجتماعيه وماديه. كل ده مهم جدا. احنا عايزين نوصل، والتارجت بتاعي والهدف بتاعي حياة بدون شخير. عارف ان ده صعب لكن بنحاول. يا رب يكون موضوعنا النهاردة موضوع مهم وافادكم وجاوب على سؤال مهم واسئلة مهمة جدا بتدور في مخيلتكم. دايما بنقول دايما اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا، مع تحياتي دكتور هشام إبراهيم.